بسم الله الرحمن الرحيم. اولا اشكر جمعيه النصار واهنئها على تنظيم هذه الندوه او هذا اليوم الدراسي الاول في حول مساله جد معقده، الا وهي المساله اللغويه في المغرب. انا سوف لن اخوض في المناقشات التي حضرتها في هذه الامسيه، لأنه أعتبر شخصيا أنه ليس هناك مجال لتناقض لا سياسي ولا لغوي فيما يخص لغة الهوية المغربية الأصيلة، ألا وهي لغة ديال دولة عربية إسلامية ذات ثقافة أمازيغية، فالكل ممزوج والكل مشخص فينا كلنا جميعا. أظن أنه القضية فعلا تتطلب بحث علمي جاد ومسؤول، وبكل صراحة في هذه العصور الأخيرة أو في العشريات الأخيرة كان هناك قصور في مجالات تطوير لغوي، خصوصا في مجال اللغة العربية، ولهذا كان هناك إنشاء الأكاديميات محمد السادس للغة العربية التي ننتظرها جميعا. وأيضا هناك بشكل جريء إحداث المعهد الملكي للثقافة الأمازيغية اللي أعطت واحد الشحنة كبيرة للثقافة الأمازيغية، وخصوصا في مجال منظومة التربية والتكوين، إدخال تدريس اللغة الأمازيغية أولا تعريف لكل المغاربة باللغة ديالهم والثقافة ديال الأمازيغية إلى جانب اللغات ذات اللغة العربية. وأيضا كما جاء في ميثاق الوطني للتربية والتكوين لازم من انفتاح في تعليمنا على اللغات الحية الأخرى. فأظن أنه الإشكالية يجب أن لا تطرح في مخيلتي ولا في منظوري شخصيا في إطار التنافس اللغوي، بل هناك اندماج لغوي واستعمال اللغة في مجالها وفي مناخها، وهذا جد مهم لأنه نحن في عصر العولمة، وعصر العولمة كان العرب حينما كانوا في الأوج ديالهم في الحضارة الإسلامية ينتجون العلم، كانت الحضارات الأخرى تأخذ منهم بالتراجم. والآن هناك إنتاج علمي، إنتاج تكنولوجي، وهناك عولمة اقتصادية التي تحتم علينا أن ننفتح على اللغات الأخرى بما فيها اللغة الفرنسية، نظرا للعامل التاريخي الاستعماري. لا زال الاقتصاد المغربي تهيمن عليه اللغة الفرنسية، ولا يمكننا احنا كمنظومة تربوية أن نترك هذا العامل في إطار تعليم المواد العلمية على صعيد الجامعة. فهناك فعلا كانت هناك سياسة تعليم اللي أتت أكلها، وكان هناك تقييم لبين أنه على صعيد الابتدائي والإعدادي والثانوي التأهيلي أنه الطلبة كيتمكنوا أو التلاميذ كيتمكنوا من العلوم أكثر مما كانوا في السابق باللغة الفرنسية، ما كانوش كيتمكنوا منها، ولكن نظرا لعدد من الصعوبات الحقيقية لم يكن هناك إمكانية اختيار تعليم الهندسة ولا الطب ولا العلوم الأخرى التكنولوجية بالجامعة. هناك في إطار الانفتاح، بل أكثر من ذلك كنشوف واحد الشيء حتى في فرنسا وفي دول أخرى أنه اللغة الإنجليزية لغة ملزمة على كل الطلبة الذين يتابعون دراستهم العليا
ونقول لكم انه ابتداء من دراسه الماستر الى ما كنتش كتمكن من الانجليزيه ما يمكنش تتبع المنتوج العلمي فيما يخص البحوث ديالك على الصعيد الدولي. فاذا ما خصش يكون عندنا خجل انه خصنا نتمكنوا من اللغه ديالنا الاولى، نتمكنوا من اللغه الثقافه ديالنا الامازيغيه، ولكن انفتاح ديالنا على اللغات الاخرى، وخص يكون عمل داخلي في انتاج العلوم باللغات العربيه الا بغينا نتقدموا حتى حنايا. ولكن في الوقت الراهن لازم من الانفتاح. تبينا في الجامعات انه هناك هدر كبير نظرا لعدم تمكن الطلبه من اللغه الفرنسيه، وللاسف الان من بعد 2300 ساعه في التعليم من بين الابتدائي الى نهايه البكالوريا بالعربيه، و1800 ما بين 1800 الى 1900 ساعه من التعلم باللغه الفرنسيه، ما كانت تكون لا عربيه لا فرنسيه، وهذا معطى. اذا خص الانتباه الى الرجوع الى كل ما يتعلق بالتدريس والديداكتيك والتكوين مكونين على اللغه، التمكن من اللغات الصحيحه، ونهج منهجيه علميه في اختيار الكفاءات في الشفويه ولا الكتابيه اللي خص الطالب والتلميذ يتمكن منها من يخرج من البكالوريا. شنو هي الكفاءات اللي خصو يتمكن منها، ونعملوا في اطار البرامج ديالنا على انه هاد الطلبه يحصلوا على الكفاءات بالتقييم المناسب. فتوجه اللي كنسلكوا في اطار التعليم العالي وهو دعم اللغات، خصوصا في مجالات العلوم والهندسه والتكنولوجيا، دعم اللغات الاجنبيه بطريقه علميه لتمكين الطلبه من تتبع دروس، وخصوصا الاندماج في سوق الشغل. ما ننساوش انه خص الربط ما بين التكوين وسوق الشغل، زياده على انه خص نثبتوا، وهنا كاين عده مجالات ديال العمل في تثبيت الدعائم الاساسيه للثقافه المغربيه الاسلاميه الامازيغيه. وشكرا. أشكر وأهنئ جمعية المسار على جودة هذا اللقاء، وألتمس العذر لأنني وليد الفوضى اللغوية من الجيل اللي كان هو وليد هذه الفوضى. إذا كان في كلامي بعض أخطاء فالتمس العفو. عندي ملاحظة عامة بعد مهمة جدا وسألخص كلامي. هو كنحس بأن كاين انفلات. الهضرة اللي كانت الصباح ماشي اللي كنسمع فيها شي. الهضرة اللي كانت الصباح كانت واضحة، كانت إيجابية، كانت تكاملية، وتنحس عاد بعد في المساء الهضرة ولات صراعية بين اللغة العربية واللغة الأمازيغية. وهذا ماشي هو المبدأ اللي مشينا به، اللي كان واضح وكان صرني بزاف الصباح، لأن المغرب مواطنون تجمعهم مصلحة واحدة، والمغرب مكون من متعدد الثقافات، ولكن مصلحته وحده. خصنا نتمنوا ونفتخروا بجميع المكونات. وانا كنحيي السي عصير، لان هذه اول مره اللي كنسمع مباشره الناس كيدافعوا على القضيه الامازيغيه، وتنهني على الوسطيه الحديث ديالو. اذا هذه المساله بغيت نعاود نشير لها ونركز عليها. خصنا نبقاو في نفس النسق اللي مشينا فيه، توافق التكامل ديال باش نكونوا في ائتلاف، وهذا الائتلاف يكون حامل الاسم ديالو، ما يكونش في ائتلاف ندخل منه كاين المعارك، ماشي معقول. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه بعجاله، واخا الناس قالوها قبل مني بعجاله، ان السي عصير وقالها ان اللغه عندها علاقه وطيده بالهويه، والمداخلات كلها لم تشير الى علاقه اللغه بالدين.
وغادي كنقولوا حيت كنعيشوا ماشي افكار، ولكن تنعيشوا. ناس معايا اصدقاء ديالي عندما يريدون ان يتدينوا او يتقربوا من دينهم او يفقهوا دينهم تكون عندهم صعوبه، لان اللغه العربيه اضاعوها وضيعت عليهم. تيوليو واش كيديروا؟ تيمشيو للكتاب كاتبوا فرنساوي باش يفهموا دينهم. هذه مساله انا كنفهم بان كاين بعض الحذر وبعض لا جيستيون بوليتيك باش ما نتداولوش بشكل واضح هذه العلاقه، ولكن كان الائتلاف، هذا الائتلاف في هذه الاطياف كلها. الحاجه الثالثه بعجاله ان هذا الورش هو شيء ثمين، خصنا نصرعوا. علاش؟ حيت الجيل ديال الاباء ديالكم هو جيل كان متمكن في اللغه العربيه ومتمكن في الامازيغيه. الجيل ديالكم متمكن في اللغه العربيه وفي الامازيغيه ويتحدث بلغه اجنبيه فرنسيه. الجيل ديالي انا مخرب، كيهضر لا بالعربيه مقاده لا بالفرنساويه مقاده لا بالامازيغيه مقاده. عندي اصدقاء مغاربه يتحدثون بالامازيغيه ولا اقول امازيغي. ملي كنشوف الجيل اللي كيولدوه الجيل ديالي انا، الناس كيهضروا بالفرنسيه، ما كيهضروش بالعربيه، ما كيهضروش بالدارجه، باش نكونوا واضحين. اذا راه ما عندناش الوقت، الاجيال تضيع وغاديين في الهاويه. وشكرا. الانتفاضه اللغويه، وما كنشوفش بان هناك صراع او صدام، بالعكس هذا نقاش صحي وعادي. لان كانت ديك اللغه الخشبيه وكل شيء سميتو، يعني لازم تكون الصراحه ويكون النقاش عادي. أبدأ كلمتي بسؤال الأستاذ عصيد حول تقويمه لتجربة إدخال اللغة الأمازيغية إلى التعليم، يعني الذي حدث منذ بضعة سنوات. وفي جميع الأحوال فالصراع اللغوي الذي يمكن أن يكون مشروعا في المغرب هو الصراع ضد لغة الاستعمار. أما العلاقة الموجودة بشكل طبيعي بين اللغة العربية واللغة الأمازيغية فالتاريخ هو الذي يحكم فيها، ولسنا نحن في هذه اللحظات. لا يمكن لشخص ما أن يتصور المغرب بدون اللغة الأمازيغية، وإلا عليه أن يتصور المغرب بدون جبال الأطلس. الله تعالى امتن علينا بتعدد ألسنتنا وألواننا، يعني هذا شيء طبيعي، وبالتالي الصراع لا يمكن أن يتصور أن يكون صراعا عربيا أمازيغيا على الإطلاق. ولكن ما أشار إليه الأستاذ موسى الشامي من وضع الغبن الذي تعانيه اللغة العربية، وبالدارجة وضعية الحقرة التي يراد أن تعيشها اللغة العربية في المغرب، هذا وضع خصو تحليل، لأن وضع تحكمه أقلية متنفذة. مع الأسف لا يمكن أن نسمي أهلها إلا أنهم تلاميذ الاستعمار، وإلا راه حتى مع اللغة الفرنسية ما عندناش إشكال. ولكن حينما يتصور أن اللغة الفرنسية ينبغي أن تحتل قهرا المواقع والوظائف التي يسنها الدستور للغة العربية، فهذا موقف مرفوض. ثم تتهم اللغة العربية كما شهدنا في ندوة الدارجيات منذ بضعة أشهر بأنها لغة عقيمة، وبأن اللغة خص الإصلاح، وبأن اللغة فقيرة إلى غير ذلك. ثم هذا دفع بنا في مجلة الفرقان إلى أن نخصص العدد الحالي إلى مسألة سؤال اللغة العربية في المغرب. وشخصيا أنا كتبت في الثروة المعجمية التي أنتجتها اللغة العربية في ظرف نصف قرن، وهي ثروة حري بنا أيها السادة الأفاضل أن نلتفت إليها. ثروة لم تغادر أي علم من العلوم، وبمقدار محترم، وقد كان للجامعات المغربية الفضل في التوافق الشكلي الذي يؤجل الحسم في القضايا الجوهرية، والنتيجة أن سياسة لغوية مبنية على نظام الجيتو. هذا هو المشكل الجوهري الذي وقع في بلجيكا في العشرينيات من القرن الماضي. اعتمدوا نظام الإحصاء اللغوي
وعلى ضوء ذلك الإحصاء يتم تحديد المجال الجغرافي للوالون مقابل فلان، يتم تحديد. فالسياسة اللغوية التي أنتجت لطوهات جغرافية وديموغرافية أدت في نهاية المطاف إلى حاليا بلجيكا تعيش حالة شلل سياسي لغاية مرت أشهر كثيرة، والسبب الجوهري يرتبط بأن بلجيكا لم تستطع اعتماد وتبني سياسة لغوية. النقاش اللغوي نحن لسنا استثناء، هو موجود في فرنسا حاليا، موجود في بلجيكا، موجود في إسبانيا، موجود في الولايات المتحدة الأمريكية، في العالم. اعتماد سياسة لغوية راشدة تعترف بالتنوع، لا تمارس الإقصاء، تنفتح على الخارج، لكن في نفس الوقت تعطي اعتبار وامتيازا خاصا للغات الوطنية باعتبارها لغات هوية ووحدة. هذا النوع من السياسات هو الذي نجح في البلدان نوعا ما. المثال هنا الذي يحضرني بشكل أساسي هو النموذج البريطاني رغم بعض الملاحظات الجزئية عليه، والنموذج السويسري أيضا. وبعض قلت ملاحظات على النموذج البريطاني لأنهم في الحالة ديال اللغة ديال الأيرش التعامل مازال فيه مشكل. اسكتلنديين كان تعامل، ولكن في العموم السياسة اللغوية إما أن تكون، لهذا قلت قضية حياة أو موت، إما أن تكون عامل بناء وتنمية وتقوية، وإما أن تكون عامل تفتيت وتشتيت وتدمير ذاتي. وبالتالي المبادرة التي أعلنت عنها جمعية المسار والتي المركز المغربي للدراسات والأبحاث المعاصرة من الموقعين والمنخرطين والداعمين، وكذلك الجريدة التي تشرف بإدارتها جريدة الجديد، تلتحق بباقي الجرائد حياة وإخوان في الإذاعة وكل المؤسسات الأيام. هل الآن نحن كما قلت محتاجون للانتفاضة، محتاجون لعمل نوعي ولعمل علمي. ولماذا تأكيد على هذا الأمر؟ لأن هنالك المعارك المشوشة والتي ليست هي صلب المعركة. المعارك المشوشة هي المعركة بين الدارجة العربية، المعركة بين الأمازيغية والعربية، هذه كلها معارك مشوشة مفتعلة هامشية. تقريب بين الدارجة والعربية، أي تفصيح الدارجة وتجسير العلاقة بينهما وإدماجها كما كان يفعل المغاربة لا يحل المشكل. تكامل الوظيفي بين اللغة التواصل الشفوي كما قال السي السميلي في العرض ديالو اليوم الصباح، التمييز ما بين الاستعمال الشفوي والاستعمال المكتوب شيء مهم. نفس الأمر التكامل ما بين الأمازيغية والعربية شيء مهم، ولكن اعتبار أن المشكل في جوهره أن المغرب لا يتوفر على سياسة عمومية لغوية، أن المغرب مستباح من الآخر الأجنبي الذي يضع له السياسة اللغوية، وأن هذا الأمر عليه أن يقف، لأنه لا استقلال حقيقي بدون استقلال على مستوى السياسة اللغوية. والسلام عليكم. شكرا مرة ثانية. تدخل لأعبر عن ارتياحي الكبير لاستجابة الجو العام الذي مرت فيه هذه المداخلات، مداخلة الأستاذ أحمد عصيد والأستاذ موسى الشامي، والتي تستجيب في الواقع إن لم أقل 100% بل بقسط كبير ووفير جدا إلى الرؤية التي نتصورها لهذا الائتلاف. فلغتنا العربية لغتنا، وثقافتنا الأمازيغية ثقافتنا، والتفريط في كلاهما هو غلط وغلط كبير، ولا يمكن أن ننتصر لأحدهما مع التساهل ونسيان الباقي، وإلا سنكون غير أوفياء للأجيال التي سبقتنا والتي أوصلت إلينا مغربا كما قلت في الصباح، مغرب متعدد، مغرب متنوع، مغرب جميل وجميل جدا بهذا التنوع. وبالتالي التفريط هو ضرب من العبث ولا يجب أن نقع فيه. فالموضوعية التي طبعت التدخلات أنا
استوقفتني وأردت أن أعبر عن هذا مباشرة أمامكم وأشهدكم على ذلك، والحمد لله هذا ينبئ بأن الائتلاف إن شاء الله سوف يؤدي دوره. شكرا لكم جميعا.